انا اعرف شلون راح اخليكم لواعيب اساسيين وبالهجوم، على شرط تعالوا وياي. عافية بالابطال. شلونك اخوي؟ اهلا وسهلا. استاذ انت حبيبي. مدرب الفريق؟ نعم. عندي هذول الابطال اريدك تسجلهم وياك بالنادي. والله الفريق مكتمل، يعني ما اقدر. مكتمل؟ زين، وهسه اريدهم اساسيين وبالهجوم. ابدا. عافية بالابطال. شلونك اخوي؟ اهلا وسهلا انت حبيبي. مدرب الفريق؟ نعم. اريد هذول الابطال تسجلهم يمك. والله الفريق كامل، ما اقدر. لا، انا اريدهم وياك بالفريق واريدهم اساسيين. المشكلة كامل. زين، وهسه اريدهم بالهجوم. ان شاء الله يصير خير. يصير خير، عاشت ايدك. حبيبي، يلا ابطال. يلا يا ولد. يوسف جيب طاولة تعال. تفضل كابتن. حسام ويوسف ويوسف. حبيبي، صار عندنا تغيير بالفريق والفريق صار كامل، فاتمنى لكم كل الموفقيه. ليش كابتن، احنا شو مسوين؟ صار تغيير بالفريق والفريق كامل. اكو سبب تطردنا بيه؟ مو قلنا سبب. حبيبي حسام، اتمنى لك كل الموفقيه. صار عندي تغيير بالفريق وتغيير بالتشكيله والفريق كامل، فاتمنى لك كل الموفقيه وشوف لك نادي ثاني. زين يلا كابتن، انا حبيبي. شو مسوي؟ سمعت لو لا؟ بلا نقاش، يلا. يا معودين، احنا صار لنا 5 سنوات نلعب طوبة لحد ما ضعفنا وصرنا عوادين. جايب لي ذول اوزان ثقيلة يلعبهم طوبه، ترى ما يصير هيجي. والله كلامك صحيح. شباب، انتوا ليش ما تلعبون بالنادي؟ ليش واقفين هنا؟ كابتن طردنا والله. طردكم؟ اي والله. عمي، انت افضل مهاجم، هذا افضل مدافع، وانت احسن حارس، وهذا يطردكم ويحط هاي الاوزان كانها تريلا ولوري؟ هم اصلا ما يعرفون يلعبون. معقولة؟ والله. تعالوا وياي، انا ادربكم وانا متاكد راح تفوزون عليهم. انت باص عافية، العب باص سريع، باص سريع. بطل. بعد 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 بعد. بطل. من بعيد شوت. عافية علوه، عافية عافية. باص. يلا يلا يلا، هجمة هجمه، اريد جول هاي، اريد جول، اريد جول. جول. العب باص، العب باص، شوت. باص. احنا كنا متراهنين وياكم، اللي يفوز ياخذ حصته. اعطيني اياها. نصيحة، لا تلعبون بعد ويانا. كلها بسببكم، الله لا يوفقك. كاكا، شوفوا هذا الطماع، نزلتوا راسي.